Salam alaikum, Mashallah, je vais vous présenter des crêpes Suzette. Les crêpes à l'orange avec une petite sauce très très bonne dans les oranges. Alors, on va commencer par les crêpes. Mashallah, nous devons les crêpes d'abord. Et ben, on a زوج حبات بيض. Voilà. Regardez la pâte à crêpes pour faire des crêpes à l'orange. Adna le sucre. Et ben alors deux cuillères à soupe تاع السكر زوج مغارف كبار تاع السكر. فوالا عندنا قريصه تاع الملح. فوالا عندنا 3 مغارف كبار تاع الزيت. تقدروا تمبلاسيو الزيت بلا مارغرين. فوالا عندنا لو زاز دو سيترون. Voilà. On a un peu de vanille. Voilà. Là maintenant, on commence à mélanger. On rajoute le castel halib. نزيدو نحطو شويه. عندنا نص كاس تاع جو دورانج. Voilà. Là maintenant on met لهنايا دوكا نحطو لا فارين جينيرالمون يعني كي ميزانك مي درتها في الكيل باش هكذا باش نعرف لا تيكستور تكون ما ثقيله ما خفيفه. فوالا هذه سي لا بروميير ايتاب تاع لي كريب سوزيت. فوالا اون ميلونج باش نحو هادو لي غرينو. البنات لي كريب باش ما يجوكمش معلكين كشوينغوم في دون فوتر بوش. ما لازمش تخلطوهم بزاف، تخلطوهم لازم جوست كيل فو. فوالا لا ميتنون اي بان 3 كارت تاع هذا لو فير تاع هذا الغنكا. شوفوا البنات هادو جو راجوت جوست ان بو باسكو زدت بزاف لا فارين دقيقه برك. Là maintenant, je rajoute juste un peu de jus d'orange parce que c'est petit de la farine pour avoir la texture finalement. Voilà. Le bnet, hamlik, avec la texture légère. Donc هكذا نخلوها تريح شويه au frigo. وفريغو ومن بعد ان شاء الله نعاودو نولو باش نطيبوهم. البنات لهنايا راني طيبت لي كريب تاوعي مي باغ كونطخ ما صورتهمش. انا حسبت لي كنت نصور فينالمون نو ما صورتش. الوغ ميتنون اون فا اونتامي لا دوزيام ايتاب. لا دوزيام ايتاب هي سي لا صوص تاع لي كريب سوزيت. الوغ لا صوص نبداو لهنايا نبداو بلي كريب تاعنا. هامليك لي كريب تاعنا شوفوا البنات يجو خفاف يجو شابين. Voilà. Alors, on les plie sur 4 comme ça. من هذه الجهة c'est plus beau. هادو les recettes. attendez دقيقة نجيب une assiette نعاود نولي. البنات هذه la recette تاع les crêpes Suzette c'est une recette française. Voilà. Et ben c'est une recette vraiment classique تاع les français. La pâtisserie française. Voilà. Le bnet hamlik on les plie sur 4. Et maintenant alors maintenant راح نديرو لهنايا راح نديرو لا كريم سوزيت تاعنا. وسمحوا لي بك alors نروحو نبدلو نروحو لجهة الفرنو باش هكذا
باش نوريكم كومون فير. نسحقوا نص كاس تاع السكر، نسحقوا لهنايا نص كاس تاع الجو، ونسحقوا لهنايا لو بور 50 غرام تاع لو بور. فوالا، ونعاودو نولو نروحو نطيبو لا صوص بلس لي كريب. الوغ البنات، هذه المقله قديمه بزاف، هذه نخليها سبيسيالمون بور لي كريب. الوغ لهنايا نبداو لا بروميير دي شوز بالنص كاس تاع السكر. فوالا، نخلوه لهنايا بور لو فير كاراميليزي في النار. نخلوه يطبق شويه. pour avoir هذيك لا كولور تاع الكراميل اي ان بون غو تانيك. نخلوه لهنايا. شوفوا لهنايا ça commence à se caraméliser mais bon. لهنايا شوفوا. là maintenant on rajoute le beurre. نزيدو شويه بون هذه لا مارغرينا. فوالا، نقصوا شويه النار. هذه ما باش تروح. الوغ لهنايا doucement on rajoute نص كاس تاع جو دورانج. ونعاودو نخلوه يذوب. وانايا مون استوس نزيد مغرفه صغيره. انا مون استوس نزيد مغرفه صغيره تاع العسل الحر اي سا دون ان غو اكسترا. تقدروا ميم العسيله كي ما يكونش عندي العسل الحر ندير ميم العسيله. فوالا، ونقعد نخلط باش هكذا يذوب لي كاع داك لو سكر لي سق، وتعود لا تيكستور تاع هاد لا صوص تعود كوم ان سيرو. فوالا، نستنى معليش دوك رايح يذوب، يا با بروبليم بور سا. نستنى ودوك رايح يذوب. الوغ لهنايا بدات تذوب وانا قعدت نخلط فيها حتى كي دارت لي هكذا. فوالا، شوف هذاك الكوتي سيترون، هذاك الكوتي تاع لا تيكستور هذيك تاع لو سيرو. فوالا، je vais obtenir ce que je veux. maintenant واش راح ندير؟ فوالا، نقص كاع النار. هذيك لاستوس اللي نحط فيها لي كريب تاعي. هما يحطوهم لك هكذا في لي ريستورون، يعجبوني كي يحطوهم هكذا. هذه قدام هذه. mais j'adore cette recette, elle est trop bonne. j'espère تجربوها وتقولوا لي. نخليهم نغطسهم مليح. راني منقصه النار البنات. هنا راني بيدي
فوالا البنات، هكذا نزيد عليها 2 مينوت ونطفي عليها. فوالا ونعاود نرجع لكم في الطبق تاع التقديم. vous allez voir la finition comment je vais décorer هذه لي كريب سوسيت تاعنا. هيا tout à l'heure. الوغ البنات، هاي لك بالوحده، نرفد بالوحده. Si c'est bon, c'est vraiment chaud. البنات شوفوا ça avec une crème avec un peu de sauce, vraiment c'est trop bon. سيوها البنات، ماكوش راح تندموا. هاملك لي كريب سوزات تاوعي، وليو ناكلوهم في لي غون ريستورون تاع فرنسا يبان ناكلوهم في الدار. و سورتو سي لو مومون تاع تشينا. وما تنساوش لازم نقعدوا في ديالنا لسلامة عائلتنا وسلامة لي بارون تاعنا، وربي يشافي كل واحد مريض ان شاء الله. الي او ريفوار. واللي عجبتها هذه لا فيديو ما عليها غير تشترك في القناه لي ديليس دو شهرزاد. ومرحبا بكم، هذه هي غير البدايه. الى اللقاء.